ايه ده؟ يوسف ومروان؟ اللوح بتاعتي بتعمل معاكوا ايه؟ بتاعتك مين؟ احنا اللي عاملينها. ايوه احنا اللي عاملينها. وانتي ايه؟ وانتي مش شايفه ولا ايه ان هي معانا؟ ازاي اللوح دي بتاعتي؟ انا اللي عاملاها امبارح. عملتيها امبارح ازاي؟ بنقولك احنا اللي عاملينها ولسه جايبينها من النهارده من البيت. انا مش مصدقه، انتوا ازاي تسرقوا اللوح بتاعتي؟ سرقنا ايه؟ على فكره هنقول للدكتور على الاتهام الخطير ده. يلا يا ولاد هاتوا اللوح بتاعتكم يلا عشان اقيمها. يا دكتور معلش انا ممكن اطلب منك طلب؟ عايزه ايه انا ده؟ انا اللوح إيه حضرتك شايف اللوح اللي مع مروان ويوسف؟ اللوح دي بتاعتي. طالما بتاعتك بتعمل ايه مع مروان ويوسف؟ حضرتك انا بعد ما خلصت امبارح حطيت اللوح بتاعتي في الدولاب بتاعي ومعرفش جيت النهارده ببص ما لقيتهاش. يعني انت قصدك ان هما اللي خدوها ولا ايه؟ ما حضرتك نفس اللوح اللي انا رسماها، يعني هيكونوا رسموا زي كده ازاي؟ يا دكتور احنا ما خدناش اي حاجه، اللوح دي احنا رسمينها وبمجهودنا ورسمينها من بدري. من بدري ازاي؟ انتوا بتكذبوا. انا امبارح قبل ما امشي قايله لكم وقلتولي ان انتوا لسه ما خلصتوش حاجه. خلصناش حاجه؟ انتي بتحاولي بقى تداري على الاتهام اللي انتي اتهمته لنا. ملناش دعوه احنا يا دكتور عايزين حقنا عشان هي بتتهمنا كده بالسرقه، عشان دي اللوح بتاعتي اصلا. طيب احنا دلوقتي هنروح للعميد ونشوف الحل في القصه دي ايه.